صاري صاريتا، اكيد انا راني كبيرة وبعقلي، عقلي بعقلو، ومرا بالطبع وبالشان وبنت فاميليا و et cetera et cetera، و انا اللي عايشه يعني حياتي كما احب انا وارضى. اعطينا صفحة منين شريتيها، منين شريتي الجبه ميمي، ميمي نحبك ربي يحفظك. اعطينا صفحة منين شريتيها، اعطيني رقم هاتف من اجل الربة، انا في فرنسا. شوفي مدام، تقدري تتواصلي معنا، الرقم راهو كاين على الصفحة. اعطي لهم رقم التليفون. عييت نعيط لك، كنت توجد في les tisanes. Merci beaucoup. روحي تقعدي معايا. كاين توصيل. نبغيك بزاف ميمي. قالوا لك كيفاش باش نتواصلوا معاك؟ يدخلوا في la page جكون collection، يلقاو numéro، يلقاو كلش. جكون collection. Le consulat vous salue. طاطا هذا شعرك، اعطيني واش درتي له باش طوالك. لا لا، ماشي شعري، درتو عند وحده اللي عندها الشعر الطبيعي، اللي تبيع لكم شعر طبيعي اللي ما تخدعكمش. ومن بعد نوري لكم. روحوا كي تروحوا تشريو هاد النوع من les extensions، لازم لكم تروحوا عند وحده اللي تعرف. شفتوا انا نقول لكم دائما، انا لازم، انا عشت معكم صادقة، وصفاتي صادقة، mes astuces صادقين، كل شيء نجيبه لكم صادق. تعرفوا بلي انا الصدق والمصداقيه هما عنواني، ما راحش نكذب عليكم. على بالك تاع البليده، وشنو تاع البليده؟ لا لا، في Alger، ماشي في البليده، هذه في Alger madame. هادو les extensions درتهم في Alger عند وحده تخدم l'original، تخدم le premier choix، ماشي deuxième choix، ماشي troisième choix، هذا le premier choix. وتعلموا قبل ما تشريو، قبل ما ديروا اي عند اي وحده، روحوا سقسيو وسقسيو وسقسيو، d'accord؟ بدراهمكم روحوا وين حبيتو، سقسيو وين حبيتو، d'accord؟ تعيشي لون شعرك عجبني بزاف، عطيني لون صبغة ربي يحفظك. هادو c'est des mèches، ما راهمش لون صبغة. هادو ما c'est des mèches في شعري. وتاني عندكم بزاف ما شفتونيش ب les mèches، ولفتوني بال blond، وعندكم بزاف ما شفتونيش بال blond. هاد الخطرة راني درت لكم هاد le blond اللي تقدروا، طبعا هاد le blond اللي تقدروا تروحوا ديروه عندها. اللي دارت لي هدايا ياسمين، راح نخلي لكم l'adresse، نخلي لكم التليفون تاعها، ونخلي لكم تاع اللي دارت لي les extensions، حاجة تحبوا تبدلوا بها. لون شعرك عجبني بزاف، اعطيني لون الصبغه. اني قلت لك. سلام خديجة، سلام ورحمة الله. راحت لك منقوشه ميمي، عاودت طاحت لي المنقوشه ميمي. سيرين عاودت طاحت لي la boucle. هي على بالي هاني رايحة، نزيد un quart d'heure نروح نرقد. مش عارفه وين كنتي. بصح هذا وين راهي دايراتو. الله يبارك. عذرة العذرات، واللي راهم يقولوا حرام هما دايرين كتر وكتر. يا ودي كاع كيف كيف حرام. La boucle طاحت لي، ما على باليش وين طاحت. نديهم نزيرهم، نديها نزيرها، وحده اللي لازم نديها نزيرها. القندوره تاعي قلت لكم تقدروا تدخلوا على جكون création، جكون collection. Bonsoir madame, j'ai raté votre live. Coucou d'Oran، مرحبا بك من وهران. القندوره تاعك شابه. منين؟ من عندي، من عند store تاعي، من store تاعي تقدري تشري هاد القندوره ان شاء الله يا ربي. توصلك في 24 ولا 48، ثمانية و 24 ساعة ولا 48 ساعة. القندوره هادي بزاف شابه، لون صبغة شعرك. ميمي روحي اكتبي لهم تليفون. ميمي هاي تجاوب في التليفون. القندوره تاعك شريت منين شريتيها؟ mais راهم يسقسيو على القندوره، كتبي لهم numéro téléphone épinglé. ما شاء الله خديجة متربيه، ربي يبارك فيك. كيفاش درتي باش نقصتي في الميزان؟ وين راه صالح؟ هذا السؤال ما يسالوهش الرجال، هذه صفحة تاع النساء، فهمت؟ قندوره تاعك شابه، الله يسلمك، ربي يحفظك. وين درتي تكساس؟ وشنو تكساس؟ تفكر حس صباح الخير تاع بكري. oui، واش كاين تما؟ زدتي صغرتي وزينتي، الله يبارك فيك. وين درتي تكساس؟ جاك ما شاء الله. وشنو تكساس؟ منيش دايرة انا تكساس. وين راهو تكساس؟ وين راهو تكساس؟ تكساس لازم يجي هكا. وراك تشوفي في تكساس؟ مانيش دايرة انا، ماني دايرة لا تكساس. شوفي تكساس كيفاش يجي هكا. انا مانيش دايرة تكساس وما نديرش تكساس، راني راضية على روحي. شوفوا، كاين واحد الحاجة يلزمني نبهتكم ليها. كاين بزاف ناس يروحوا عند l'esthéticienne يديروا وجههم. طبيب قرا هو اللي يعرف يدير les injections. ردوا بالكم، حتى الدولة منعتهم. الدولة راهي منعت الناس اللي يديروا في les salons d'esthétique، d'accord؟ ردوا بالكم تروحوا تنجيكتيو وجهكم. عبالكم بلي عندنا واحد les conditions في ال visage، عندنا واحد les conditions اللي لازم نتبعوهم. عبالكم بلي الوجه فيه muscle، العضلات تاع الوجه عضلات ناعمه، ما لازمش تكون بارزه. العضلات تاع الوجه ما تكونش بارزه. الحناك هذوك الخشان، الفم هذيك الخشين بزاف، لازم يكون كلش في les normes. والانسان من طبعه زعما المرة الاولى ولا شباب يبدا يزيد. الطبيب ما يزيدلكش، الطبيب كيما يقول لك انا ندير لك في les normes، انا ما نزيدلكش plus. الطبيب ما يزيدلكش، بصح كي تولي واحد اخر ماشي من اهل الاختصاص راح يديفورمي لك وجهك، راح تولي تباني ماسك، ما راحش تولي تباني belle. انا هذه هي الحاجة اللي نخاف منها، نخاف يكون عندي اعوجاج. نخاف انا عندي اعوجاج هنا بسبب نيفي اللي مكسر. تعرفوا بلي الناس اللي عندهم نيفهم مكسر تلقاو بلي عندهم هنا هادي يكون كاين هاد le décalage تاع الفم. بصح نخاف، انا نخاف les injections، وليت نخاف منهم، ما نكذبش عليكم، حاجة تخوف. و il faut pas تمدوا وجهكم لاي واحد، لانه الوجه راه فيه نهايات عصبيه، فيه بلايص اللي واعرين وما تقدروش غير ديروا وخلاص. surtout البوتوكس ولا l'acide hyaluronique راهم مواد هي سموم يخرجها الجسم في 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، تبقى produit étranger يدخل للجسم تاعنا. اذا كان عندكم يعني مشاكل وتحبوا ديروا، تقدروا ديروا، بصح عند اهل الاختصاص، ما تروحوش ديروا وخلاص يا ناس. اعطينا la page تاع القندوره. انا قلت لكم la page تاع الجبة هي جكون collection. اعطينا la page القندوره جكون collection. ميمي، le prix شحال؟ شحال هذه؟ دير 530 الف، هذه دير 530 الف. شوفوا لي الموديل شحال شباب، شوفوا شحال هايل. فيه deux fentes صغار منا ومنا. le modèle caftan une pièce. la robe ديالك شابه بزاف هذه la robe، وقلت لكم تقدروا تكومونديوها. درتي لهم téléphone épinglé؟ ميمي جاتك شابه، merci beaucoup. منورة بها، الله يبارك فيكم. سلام شيف خديجه، ديري لنا وصفات حلويات الزمان اقتصاديه، ربي يحفظك ويسعدك. la boucle ما على باليش وين طاحت لي، على بالكم دوك كنت دايرتها، ما على باليش وين طاحت لي. ايه يجي. يجي. هاني نايضه. سلام شيف خديجه، ديري لنا وصفات حلويات زمان اقتصاديه، ربي يحفظك ان شاء الله. la boucle تاعي طاحت، الله يبارك عليك. حوسوا لي على la boucle تاعي، راهي هنا طايحة. الجبة صنع جزائري. ايه جبه تاعك شابه، منين شريتيها؟ علاش ما ديريش زراعة اسنان؟ علاش ندير زراعة اسنان وانا عندي اسناني مغلفتهم؟ علاش ندير زراعة اسنان وانا غلفت اسناني؟ علاش ندير زراعة الاسنان؟ زراعة الاسنان وقتاش ديريها؟ نهار اللي تلقى ما عندكش les piliers، هذاك الوقت دير لك زراعة الاسنان اللي يتسماو يسموهم les implants، يسموهم les implants. انا كنت درت سناني عند دكتور اتاسي، دارت لي سناني، وسناني راهي دايرتهم لي، ما دارتهم ليش بالوحده. علاش؟ عندي فراغ هنا وعندي فراغ هنا وعندي فراغ هنا، دارتهم لي directement. ما شاء الله، ربي يبارك. كتبي لنا la page ميمي، كتبي لهم تليفون و la page. شاب، ربي يبارك، يبارك فيك يا ميمي. على بالك ولا غير عييت وانا نعيط. شوفوا راهي تكتب لكم وما حبش يتيبانغلا. قالت لك ما تمدوش les numéros parce que يهبط le live. ديك النهار وحده كانت تحكي. ايه، صورة ثقة. ديري تشوفي، ما على باليش علاش و même. شحال ميمي؟ ميمي رواحي. تهبلي، انا نحبك، merci beaucoup. احبك الله الذي احببتني فيه. ما حابش ميمي، ما حبش يدير لك. انا مصباح نجرب. صورة شحال؟ 065 25. بالعقل، 06. 05 60 25 17 90. épinglé. درتي épinglé؟ ديري جكون collection. épinglé، ديري épinglé. ديري épinglé ميمي وكتبي لها جكون collection، جكون collection. كتبوا، دخلوا في la page فيسبوك، تلقاو جكون collection. شوفوا، انا بالنسبة تعيشي طلعيني، نحبك، نحب نهضر معك. اهلا بيك مدام، مرحبا، اهلا وسهلا. درني درتك، راني ضفتك معايا. شعرك يهبل، merci beaucoup، ما شاء الله عليك، تبارك الرحمن. حنا زكي ما راناش صفحة تاع الزواج، حنا صفحة اكل، طياب والبسه. حنا نطيبوا، عندنا صفحة اللي فيها وفيها اطيب. مرحبا بك مدام، مساء الخير. مش راكي لاباس؟ راكي شابه، كي تهبلي اليوم. يا عمري، ربي يحفظك، merci beaucoup. انتي واش راكي؟ لاباس مدام؟ راكي مليحه؟ هنيك، وانتي يا ça va؟ لاباس؟ والله غير الحمد لله يا ربي. الحمد لله، الحمد لله. انتي واش راكي؟ راكي لاباس؟ تهبلي ولا؟ الحمد لله. الحمد لله يا ربي. قولي لي مدام. هضرت معك. كيفاش؟ ولا غير حبيت نهضر معك هذا ما كان. يا عمري، ربي يحفظك ودمتي متابعه وفيه، مرحبا بك. قولي لي واش حبيتي. ولا غير قلت لك حبيت نسمع صوتك برك وحبيت نهضر معك، هذا ما كان. يا عمري، مرحبا بك à tout moment، merci beaucoup pour l'appel. Ça fait plaisir كي طلعتيني عماك، مانيش مأمنة. كي تهضري معايا تقسي واش عندك سؤال دايما يجي في راسك، ولا حابة حاجة تعرفيها على la cuisine، ولا اي حاجة حابة تفيدينا بها، مرحبا. الحلوة، انا ندير ما سمعتكش. الو؟ Oui madame. قلت لك انا ندير الحلوة. ايه، مرحبا مرحبا. واش من الحاجات اللي ديريهم بزاف؟ يسلمك، هذاك مالك. راكي ديري تشارك. شوفي، هذه شهادة انا نعتز بها من كل جزائرية جربت التشارك تاعي وراهي مازالها ديرو، نقول لها merci beaucoup pour la confiance اللي درتي فيها. على بالكم حاجه، الانسان باش يكسب ثقة الناس شيء صعب، انك تكسبي ثقة الناس. انا يا شوفي، انا حاجة نخاف منها في حياتي انه في الخدمة تاعي هذه اني نقدم وصفات وندون وصفات، كي نمد وصفه ماذا نخاف تروحوا تجربوا وما تنجحوش فيها. نقول انا نعطيكم كاع les détails. شوفي مدام، انا عشت في المجتمع الجزائري، نعرف بلي كاين مراة اللي هذاك ما عندها، نعرف بلي كاين مراة عنده راجلها بصح.